أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني من النار. صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو. إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا إله إلا أنت المنان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني من النار. صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو. إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا إله إلا أنت المنان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني من النار. صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو. إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا إله إلا أنت المنان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني من النار. صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو. إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا إله إلا أنت المنان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني من النار. صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو
إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار صلى الله عليه وسلم حسبي الله لا إله إلا هو إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار صلى الله عليه وسلم حسبي الله لا إله إلا هو إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار صلى الله عليه وسلم حسبي الله لا إله إلا هو إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار صلى الله عليه وسلم حسبي الله لا إله إلا هو إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار صلى الله عليه وسلم حسبي الله لا إله إلا هو إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أجرني من النار
صلى الله عليه وسلم حسبي الله لا إله إلا هو إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صدق الله العظيم